السلام عليكم، انا زهراء. النهارده حابه اكلمكم عن شويه تبس بسيطه في ثانويه عامه. كنت دايما مشاركه مع زمايلي وكتير بعتولي على الانستجرام والفيسبوك وشجعوني ان اوصل الكلام ده لاكبر عدد ممكن من الناس. هتكلم النهارده عن ازاي نذاكر صح وازاي نمرن نفسنا على ساعات اكبر في المذاكره. استنوني بعد الانترو. اول حاجه المشتتات، هتسمعوها مني كتير جدا ان انتوا لازم تمسحوا السوشيال ميديا. طيب لو مش قادر امسح السوشيال ميديا، في ابلكيشن اسمه اكشن داش. الابلكيشن ده بيتتبع كل حركه ليك على الفون، كل حركه بتتبعها، وانت من الابلكيشن ده تقدروا تعملوا ليميت معين. مثلا فيسبوك تقدروا تعملوا مثلا نص ساعه بس تستخدموه في اليوم. بعد النص ساعه والساعه دي انتوا هتلاقوا الابلكيشن قفل منكم، لو الفيسبوك قفل ومش هيفتح غير تاني يوم انت خلصت الليميت المحدد ليك في اليوم ده. طبعا احنا عبنا ان احنا مثلا بنقول ان انا هقعد 5 دقايق امسك بس الفيسبوك، هقعد عليه 5 دقايق بس، 5 دقايق 5 دقايق. فين ال5 دقايق دي بتبدا تمشي ساعه ساعتين، وبعد الساعه والساعتين دول نرجع نندم الوقت راح، ده الوقت ضاع، ونقعد نندم ونضيع وقت تاني على غير الوقت اللي راح. فاحنا لازم السوشيال ميديا يكون ليها ليميت. اختيار الوقت المناسب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: بورك لامتي في بكورها. يا جماعه هو وقت الفجر خلصانه، هو مفيش غير وقت الفجر، وحقيقي اللي ما بيذاكرش في وقت الفجر فايته برودكتيفيتي كبيره جدا، ومستحيل يقدر يعوضها في اي وقت تاني في اليوم. ولو قدر يعوضها عمره ما هيقدر يعوضها بنفس الكفاءه بتاعت كفاءه صلاه الفجر. صلاه الفجر اصلا ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، يعني ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، ودي ركعتين السنه. ما بالك بقى كمان بالفرض، بالك بقى كمان ان انت تذاكر وتكون نيتك بقى كمان ايه، نيه المذاكره ونيه طلب العلم، فتاخد ثواب اكبر غير الثواب اللي انت اخدته. في هنت هنا بسيط، لما تيجوا تصحوا الفجر اوعوا، يعني انا بتكلم عن تجربتي الشخصيه. انا لما كنت اصحى وقت الفجر دايما ما بحبش اسمع اي فيديو شرح وقت الفجر. اول ما بسمعه انا لازم انام خلصان انا هنام. يعني لو جيت سمعت فيديو وقت الفجر انا خلاص نمت جنب الفيديو، ولا اسمع ولا هعمل اذاكر ولا اي حاجه. فعشان كده ما تسمعوش اي فيديو اول ما تكونوا صاحيين او وقت الفجر، لانه انتوا في الوقت ده مجرد بس ما تحطوا الشاشه قدامكم كده ما يكونش فيه اي رياكشن او اي حركه او اي تفاعل، انتوا هتناموا دايركت على طول. نعمل تو دو ليست. ازاي نعملها وننفذها بقى فعلا؟ اولا انتوا بتعملوا تو دو ليست لازم تبداوا بالمواد اللي هي محتاجه مجهود اكبر. جماعه مش هقول المواد الصعبه، لان مفيش اي حاجه صعبه بتتذاكر، طالما ان هي اتذاكرت ما هي مش هتبقى صعبه، طالما ان هي ما اتذاكرتش هتبقى صعبه في الاخر يعني. فنعمل المواد اللي محتاجه مجهود اكبر، مثلا تبداوا بالفيزياء، تبداوا بالتاريخ، تبداوا بالكيمياء، تبداوا بالاحياء او الجغرافيا لو عاوزين تحفظوا، لان مفاهيم الاحياء والجغرافيا ما كانتش حلوه خالص، وفعلا انتوا محتاجين تحفظوا الاحياء والجغرافيا، مفاهيمهم مش حلوه ولا يعتمد عليها. فاحنا نبدا بالحاجات اللي محتاجه مجهود، سواء مجهود في الفهم، لو مثلا النهارده مش ورايا مذاكره فيزياء ولا تاريخ ولا كيمياء، ابداوا مثلا بالاحياء او الجغرافيا على حسب الحاجه اللي محتاجه منكم مجهود اكتر، وبالنسبه لكم بقى انتوا تبداوا بيها. ازاي برضو نعمل تو دو ليست؟ تعملوا تو دو ليست فيها تاسكس كتيره. انا فاهمه ان تو دو ليست مش بتخلص، انا عارفه والله، مش عايزاكم تزعلوا ولا تتضايقوا او تحسوا باحباط ان انتم مش خلصتوا اللي وراكم. لو قلت لحد يعمل 20 لعبه ضغط مثلا 20 مره، هيجي عند المره ال 15 ويقف كده ويهنج وما يبقاش قادر يكمل. طب لو قلت له نفس الشخص تعمل 30 مره لعبه ضغط، هيجي مثلا عند ال 25 وخلاص بقى يهنج ومش قادر بقى. طب لو قلت له يعمل 40 مره ضغط، هيجي عند ال 35 او حتى يجي عند ال 30 ويقول مش قادر ومش قادر اكمل. نفس الشخص اللي بعمل 15 وقال مش كمل هو نفس الشخص اللي عمل ال 30 وقال مش قادر اكمل. عشان كده مهم ان احنا نفهم سياسه المخ البشري وازاي هو بيشتغل. فعشان كده احنا لازم نعمل تو دو ليست فيها تاسكس كتيره، عشان كل ما احنا نعمل تاسكس كتيره كل ما اعمل مثلا تشيك على حاجه، لا ده لسه في حاجات كتير، هعمل تشيك على الثانيه لسه في حاجات كتير. البرومودورو تكنيك. البرومودورو تكنيك اللي هي الشقه 25 دقيقه دي بصراحه مش بتاكل عيش معايا خالص، ولا بتنفع معايا ولا ليها لازمه بالنسبه لي. بتاع ال 25 دقيقه دي بصراحه عقبال ما ادخل في مود المذاكره اصلا يكون ال 25 دقيقه ودول خلصوا. علشان كده كنت بعمل 90 دقيقه. ويعني انتوا في ثانويه عامه او حتى في الجامعه او في اي وقت، يعني 90 دقيقه هو انا شايفه ان ده الحاجه المناسبه. احسب الوقت ازاي؟ الوقت انك تحسبه بالموبايل طريقه فاشله جدا وطريقه مش فعاله وهتشتتك، وانا لسه قايله في اول بوينت نبعد عن المشتتات. فالموبايل لا، مش هنحتاجه. انا كنت بستخدم التابلت بتاعي في وقت ثانويه عامه ما كانش متهكر، يعني انا ما هكرتوش اصلا، هي الوزاره اللي فكته يعني نفسها. فالتابلت بتاعي ما كانش متهكر، فكنت بستخدم عليه التايمر بس، كنت احط التايمر قدامي. كمان كنت بحس بقيمه الوقت وانا حاطه الوقت قدامي، انا حاطه الوقت قدامي وهو بيمشي. علشان مثلا في ناس كتيره جدا كانوا قالوا لي ان احنا مثلا ممكن يقعدوا في الصفحه بتاع ساعه ولا حاجه وما يحسوش بالوقت اللي هم فيه، عشان هم مش بيحسبوا الوقت. وما تشغلوش حاسه واحده بس في المذاكره، لا انا عايزه عينيكم
تكون معاكم وبتشتغل، الايد بتكتب، صوتك تكون سامعه، تشرح لنفسكم كمان. يا جماعه مهم جدا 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 ان انت وانت تذاكر تحس ان انت بتشرح، بيكون قدامك ناس فعلا وبتشرح لهم. حبذا يعني ان انتوا لو تشرحوا لبعض او تشرح مثلا لزمايلكم او تساعدوا بعض. انا لما الان والله لسه فاكره الحاجات اللي انا شرحتها لزمايلي، ويمكن من تانية ثانوي كمان ومن اولى ثانوي انا لسه فاكراها. ليه؟ عشان انا شرحتها لزمايلي قبل كده، فسبحان الله انا فعلا لسه فاكراها لما الان. بعد ال90 دقيقه يا جماعه هناخد البريك. اي حد يقول لكم بريك يقول لك من 5 دقايق ل 10 دقايق، الكلام ده بيخش معايا ويطلع من الجهه الثانيه. لو حد بيقعد 10 دقايق في البريك انت انسان جامد يعني، مالكش دعوه بينا، تمام؟ بس فعلا البريك بيطول قوي مننا. بس يا ريت يا جماعه بجد البريك لو ما يزيدش عن ربع ساعه. انا وسعت لكم شويه وخليتها ربع ساعه، ما يزيدش عن ربع ساعه، ويا ريت ما نقربش من التلت والنص عشان كفايه يعني ربع ساعه قوي. وبعدين انا كنت بعمل في البريك نقطه مهمه جدا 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 جدا، وهي انا كنت بلعب رياضه. كل بريك ليا انا كنت بقعد العب في رياضه، وحقيقي نقطه بتفرق جدا. فانا انصحكم بشده ان انتوا تعملوا رياضه في البريك. اي حاجه بسيطه يعني استرتشات، تنطيط، اي حاجه بسيطه كده انتوا تعملوها، وخصوصا لو صحيتوا في وقت الفجر. لان الساعه 8 الصبح كده من وقت الفجر يعني، او بعد ساعتين حتى ما تصحوا بتحسوا ان انتوا عايزين تناموا، وان خلاص بقى الدنيا جت عليكم ومش عارفه ايه ومش قادرين وعايزين فعلا تناموا. في الحقيقه انتوا مش عاوزين تناموا، ده الشيطان بس هو اللي بيضحك عليكم. انت وانس بس ما تقوم تغسل وشك وتفوق نفسك كده هتحس ان انت فقت وخلاص تمام، انا مش عايزه انام بعد كده. ونقطه بقى انك تلعب رياضه نقطه مهمه جدا، وهتضيع يعني مش هتخليك بقى انت عايز تنام ولا اي حاجه، وتحس ان انت كمان عندك قابليه كده، وتحس ان انت مبسوط وبتنجز. لا انا بذاكر بنجز، ده حاجه على فكره بتعلي المعنويات جدا. وكمان بلعب رياضه ومش عارفه ايه، الحاجات دي كلها فعلا بتفرح وبتطلع الاسترس اللي جواكم وفعلا بتفرق. لو الساعه 12 حسيتوا ان انتوا عاوزين تناموا، لا ناموا في الوقت ده، بس تاخدوا قيلوله يعني ما تزيدش برضو عن نص ساعه، من نص ساعه لساعه، علشان ما تبوظوش نومكم وما تعرفوش تناموا بالليل. اهم واجمل واروع نقطه هقولها في الفيديو ده بعملها من تانية اعدادي لما الان انا بعمل النقطه دي. في فرق شاسع بيحصل في حياتك، هي ان انتوا لازم تعملوا ليكم ورد للقران. ورد القران قبل كل ماده، او احسن قبل كل 90 دقيقه. يعني كل 90 انا كنت بقرا ربع من القران، عايزين تقراوا صفحه واحده وش وظهر، صفحه واحده وش بس، اللي انتوا عاوزينه على حسب مقدرتكم. انا عامه كنت بقرا ربع من القران. يعني انت يكون ليك ورد من القران يومي. شوف مثلا انت لو ذاكرت 4 مواد النهارده، قرات 4/4 في القران، بتفرق. وبعد فتره هتحسوا فرق في حياتكم، مش فرق شاسع كده. اهتموا يا جماعه بالنقطه دي، يعني يا ريت بس لو تطلعوا من الفيديو بالنقطه دي بجد، يا ريت ان انتوا فعلا تعملوا ورد القران يومي بعد كل ماده ما تذاكروها. هتفرق معاكم فرق شاسع، فبتبقى عاده جواكم. يعني فتره بفتره، انا عارفه انتوا ممكن تنسوا في الاول لو انتوا لسه بتبداوا، فتره بفتره ووقت بوقت هتبقى عاده جواكم ان انتوا مش عارفين تنجزوا اي حاجه الا لما تقراوا قران. ودي من اجمل العادات اللي ممكن تكون موجوده في اي انسان، تمام؟ انتوا لازم تدعوا ربنا يرزقكم التوفيق. ثانويه عامه متوقفه على التوفيق مش المذاكره بس. دايما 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 ادعوا ربنا، يقول يا رب وفقني. انا يا جماعه في امتحانات الدروس ما كانش معايا بربع جنيه توفيق، بجد مش بهزر، بربع جنيه توفيق. جيت في امتحانات اخر السنه، لا الحمد لله ربنا وفقني ومش عارفه ايه. فمهم جدا ان انتوا تدعوا بالتوفيق. وكده نهايه الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعت جدا بوقتي معاكم. اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ولو استفدتم فعلا اعملوا شير وشيروا لاكبر عدد ممكن من اصحابكم. وكمان ما تنسوش تعملوا فولو على الفيسبوك وفولو على الانستجرام. اشوفكم فيديو جديد، واوعوا تنسوا نقطه القران، اوعوا تنسوا نقطه ورد القران. باي باي.